اليوم التحلاية من وين؟ جبناها من تركيا للإمارات. بنسمي بسم الله ونقول يا رب. اللي مشفلي على هالمنظر هاد. حياتكم دقتوا البقلاوة مع العسل والزعفران؟ الزيتوني اغلو هن اول من اخترع الحلو بالعسل، يعني مناسب للكبار والصغار، اللي عنده سكر لا ياكل هم. إذا أنتم قاعدين في البيت وين ما كنتوا في العالم، في أمريكا، في أوروبا، ومشتهيين على حلو شيء بياخذ العقل، من وين؟ من تركيا بيوصلكم. الموضوع جدا بسيط، على ال application فيكم توصوا، تسجيل الدخول جدا بسيط والتطبيق جدا سهل. على فكرة التوصيل على الكيلو $10 بس، وأسعاره كتير حلوة. والله زعلت علي كثير انه خلصت، للامانة انا هالزعل ما بزعله على شو ما كان. تعالوا طالعكم من جو البقلاوه ودخلكم على المعمول. نسمي بسم الله. وري الجوز اللي جواته فنان. قلتك هي غير هديك. هاي بال pistachio. انتوا لهلا لسه ما دخلتوا ولا كوسة على الدقيقة 53. هي خلينا نجبر بخاطرها. هلا ايش في عنا؟ برازة وغريبة. للمصداقية مشان ما تقولوا انه ما في ولا قطعة مكسورة، في غريبة هي مكسورة في النص بس. البرازة عم تقرش قرش. مع احترامي لمحلات الحلويات اللي موجودة في الإمارات، بس والله الحلو الموجود في تركيا wow. نجي نحكي صراحة، بقيان آخر برازياي مع آخر قريبياي بنحطهم مع بعض بنجوزهم. هذا اللي شايفينه قدامكم هو box البقلاوة ال extra. هاي ايش بتسموها؟ كثير عجبتني، طيبة. ايش هذا علبة الحلو؟ اوف، لك قهوة عربية هاي. شوية قهوة، انا ما خرج كثير قهوة، عامل ريجيم. حتى قهوتهم طيبة. بقينا عندنا box تمرية مع box راحة. أنا طلبت box الراحة بس كرمال هاد، الراحة بالورد. ولي على قلبي. لك شوفوا لي على هالتمرية، بس شوفوا لي حبة الفستق شد قدها. أهل الخليج، أهل أوروبا، كلياتكم فيكم تطلبوا من هذا المنتج عن طريق التطبيق وين ما كنتوا، بتدفعوا بيجيكم طلب خلال 4 أيام. يا الله، مثل منو سلوى كنت أغلب زمان. للأسف عليك تخلص يا حبيبي. عشاق الحلو، أنا هذا الفيديو آسف إذا شفتوه وتعذبتوا نفسيا. لن ننتهي هنا، سوف أطلب طلبية ثانية من هذه الشركة العظيمة، وسوف أراكم بفيديو قريب بأصناف ثانية جميلة جدا، انتظرونا. هذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم، وكالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.